في واحد راح للدكتور وقال له يا دكتور ما عندكش طريقه تخلي العمر طويل؟ الدكتور قال له طب ما تتجوز. فقال له الجواز هيساعدني يا دكتور ان عمري هيبقى طويل؟ الدكتور قال له الصراحه لا، بس هيطلع فكره العمر الطويل دي من دماغك. واحد راح للدكتور وقال له الحقني يا دكتور انا عندي صداع بقاله شهر. الدكتور قال له انت لما بتنام بتسيب الشباك مفتوح ولا مقفول؟ قال له مقفول يا دكتور. قال له طيب يبقى افتحه قبل ما تنام وتعالى لي بعد يومين. المهم المريض راح له بعد يومين وقال له الحقني يا دكتور. قال له خير الصداع راح؟ قال له ده الصداع راح والتلاجة راحت والتلفزيون راح، الله يخرب بيتك. في واحد قاعد مع صاحبه وبيحكي له عن رحلته لافريقيا، وبيقول له قمت الصبح وفتحت الشباك على منظر روعه، ولبست انا ومراتي في 5 دقايق وطلعنا نتمشى في الغابه. المهم واحنا ماشيين طلع علينا نمر واسد، ضربتهم كفين موتهم. مشينا شويه طلع علينا 5 نمور واسدين، برضه ضربتهم كفين موتهم. صاحبه قال له يخرب بيت امك كده، بقى عايزنا نصدق ان مراتك لبست في 5 دقايق؟ راجل بيغير على مراته قوي، كل شويه وهو في الشغل يتصل بيها يقول لها انت فين، تقول له انا في المطبخ، فيقول لها شغلي لي الخلاط عشان يتاكد. كل يوم على نفس الموضوع يتصل بيها يقول لها انت فين، تقول له في المطبخ، يقول لها طب شغلي لي الخلاط عشان يتاكد. لحد ما في يوم حب يعمل لها مفاجاه ويطب عليها في البيت، فروح البيت ما لقاش مراته، فسال ابنه وقال له فين امك؟ قال له كالعاده يا بابا خدت الخلاط وخرجت. في واحد بخيل قوي عنده دكان، اتجوز وفتح الدكان تاني يوم. صاحبه لما لقاه فاتح الدكان قال له يا راجل روح اعمل شهر عسل واتبسط، ده الانسان بيتجوز مره واحده. المهم بعدها بيوم بالظبط صاحبه ده برضه قابله في المطار، فاخينا البخيل ده قال له شفت عملت بنصيحتك وهسافر. فصاحبه استغرب وقال له يا عم امال فين مراتك؟ قال له في الدكان، باب رزق ما ينفعش نقفله. واحده قاعده مع صاحبتها عماله تشتكي لها وتعيط، وصاحبتها قاعده تسمعها ومنسجمه ومركزه معاها. فالمهم صاحبتها بعد ما خلصت الكلام قالت لها ما شاء الله عليك، من اول ما عيطتي والكحل اللي في عينك ولا نزل ولا ساح. ممكن تقولي لي انت جايباه منين؟ في راجل عنده بقره وعايزها تحمل، فراح مركبها العربيه وخدها عند التور بتاع جاره، سابها عنده شويه، بعد كده سال جاره وقال له انا اعرف منين انها حبلت ولا لا؟ قال له انت تسيبها في الارض، لو قعدت في الشمس تبقى حبلت، لو قعدت في الضله تبقى ما حبلتش. المهم فعلا سابها في الارض، وبعد شويه قال لابنه روح يا ابني شوف البقره قاعده فين. الواد راح وجه وقال له قاعده في الضله يابا. قال له طب ركبها العربيه نوديها تاني عند التور. وفضلوا على الحال ده كام يوم، يوم ياخدها ويوم يجيبها. بعد كام يوم بعت ابنه يروح يشوف البقره قاعده فين. الواد راح ورجع قال له ولا في الشمس ولا في الضله. قال له امال هي قاعده فين؟ قال له مستنيانا في العربيه. في موجه عمل تفتيش على مدرسه وراح داخل فصل وقوم طالب وقال له انت اسمك ايه؟ قال له اسمي دمال يعني جمال. راح موقف طالب تاني وقال له انت اسمك ايه؟ قال له انا اسمي دميل يعني جميل. فراح موقف التالت وساله وقال له انت اسمك ايه؟ قال له انا اسمي دلال يعني جلال. الموجه استغرب ان مفيش ولا واحد بينطق حرف الجيم، فراح الموجه واخد الاستاذ على جنبه وقال له ولا واحد بينطق حرف الجيم ليه؟ الاستاذ قال له ما هو ده اللي مدنني. في واحد غبي قوي رجع بدري من الشغل، فتح باب الشقه لقى مراته مع واحد، فراح جاري بسرعه على المطبخ يجيب سكين عشان يموته. فالراجل قال له استنى احنا الكاميرا الخفيه، ففضل يضحك قوي وقال مش معقوله يا جماعه، دي 5 مرة تعملوها فيا وبرضه ما بتزقوش حاجه. واحده ست جايبه عشقها الشقه، فجوزها رجع البيت فجاه، اول ما سمعت صوت جوزها راحت مخبيه عشقها في الدولاب، وهي عملت نفسها تعبانه، فراح داخل جوزها عليها لقاها بتصوت، فجوزها فضل يفتش عشان يجيب لها الدواء ويديهولها. اخر ما زهق راح فتح الدولاب ولقى عشقها جوه الدولاب، راح شاخد فيه وقايل له انت واقف هنا وسايب مراتي تعبانه يا حمار. في 3 ستات كبار عندهم زهايمر، فالمهم في 2 منهم اتفقوا يروحوا يزوروا التالتة. اول ما راحوا عندها راحت عامله لهم شاي وشربوه، بعد شويه نسيت وراحت عامله شاي تاني وبرضه شربوه. المهم فضلت تعمل شاي اكتر من 10 مرات، هي تنسى وتعمل شاي وهم يشربوا. فالمهم خلصوا قعده وهم مروحين، فواحده قالت للتانيه شفت الوليه ليله الذوق، قعدنا عندها ساعتين وما عملتناش حتى كوبايه شاي. فردت عليها التانيه وقالت لها والله لو كنت معاكي كنت تفيت في وشها. واحد سهران مع صاحبه وقال له تعرف ان كذا مره كنت هتلخبط وانادي مراتي باسم حبيبتي سلمى، وعلشان اتفادى المصيبه دي رحت اشتريت قطه وحطيتها في البيت وسميتها سلمى، عشان لو اتلخبطت وقلت سلمى في البيت مراتي تعرف ان انا بنادي للقطه. صاحبه سمع كده اتصدم ووشه جاب الوان، فقال له ايه اللي حصل لك وشك اصفر كده ليه بعد ما حكيت لك؟ قال له سيبني في حالي يا عم، انا دلوقتي فهمت ليه مراتي جابت كلب وسميته فتحي. في واحد في مسابقه، فالمذيع قال له فاضل لك سؤال واحد وتاخد ال1,000,000 جنيه. قال له تمام اتفضل اسال. قال له مراتك بتنام على جنبها اليمين ولا على جنبها الشمال؟ الراجل قاعد يفكر، بعد كده قال له ممكن استعين بصديق، فراح متصل بصاحبه وقال له بقول لك ايه، مراتي بتنام على جنبها اليمين ولا على جنبها الشمال؟ قال له على جنبها اليمين. قال له متاكد؟ قال له ايوه يا عم ما هي نايمه جنبها اهي. واحد مخنوق من مراته وكان قاعد معاه وقال لها انا زهقت منك وهروح اتجوز عليك هيفاء وهبي. قالت له موافقه. جوزها استغرب لما وافقت، فقال لها طب انت يوم وهي يوم؟ قالت له لا. قال لها طب انت يومين وهي يوم؟ قالت له برضه لا. قال لها خلاص يا ستي انت 3 ايام وهي يوم. قالت له لا. قال لها طيب عايزه ايه؟ قالت له انت يوم وانا يوم.
الراجل متجوز واحده شرانيه قوي هيموت ويتجوز عليها بس خايف منها، فقال لي نفسه خلينا اتكلم معاها بالمنطق. فالمهم هما بيتعشوا قال لها اخوكي محمد متجوز 3. قالت له اه. قال لها واخوكي عبد الله متجوز 2. قالت له اه. وبعدين قال لها وابوك الله يرحمه كان متجوز 4. راحت ماسكه السكينه وقالت له ايوه ايه المطلوب. الراجل من خوفه قال لها طيب انت ليه متجوزه واحد بس؟ في واحد يوم فرحه ابوه اداله ورقه وقال له اول ما تيجي تخش على مراتك يبقى اديها لها. فعلا اتجوز بس قبل ما يخش على مراته راح مطلع الورقه واداها لها. مراته بصت في الورقه فضلت تصرخ وقالت له طلقني. المهم ابو الراجل مات واتجوز بعدها تاني بس قبل ما يخش على مراته راح مطلع لها الورقه واداها لها. مراته برضه اول ما بصت على الورقه صوتت وقالت له طلقني. الراجل جاله اكتئاب وقال خلاص بقى انا هنط من الطياره وانتحر. المهم فعلا راح ركب الطياره وراح فاتح باب الطياره وراح ناطط. المهم هو في الهواء قال في دماغه ما طلع الورقه اشوف مكتوب فيها ايه. راح مطلعها ولسه بيبص فيها راح الهوا طيرها. في شاب راكب اتوبيس وقاعد جنب واحد ريحته وحشه قوي كانه ما استحماش من سنتين. فضل يدور على مكان فاضي في الاتوبيس عشان يروح يقعد فيه ما لقاش. راح لقى راجل كبير واقف على الباب قال له تعالى اقعد يا حاج. قال له لا يا ابني خليك مكانك. قال له لا والله انا كده كده نازل قريب. المهم الراجل قعد ومفيش دقيقه راح باصص جنبه. بعد كده بص للشاب اللي قعده وقال ما حدش بيعمل خير لوجه الله ابدا يا ولاد الكلب. في واحد ابنه تاه وفضل يدور عليه. فالمهم هو بيدور عليه في الشارع دخل على واحد وساله وقال له ما شفتش ابني. فراح قايل له تعالى معايا. فراح معاه فعلا وطلعوا برج القاهره وفضلوا يطلعوا وكل ما يطلعوا دور الراجل يقول له انت موديني فين والتاني يقول له تعالى معايا بس لحد ما وصلوا اخر دور. في الراجل قال له تعالى بص بالمنظار ده كده. راح الراجل بص وقال له فين ابني. قال له انت شايف الناس اللي تحت دي كلها. قال له اه. قال له يعني انت سايب الناس دي كلها وجاي تسالني انا؟ في مدير المدرسه طرد الطالب وقال له ما ترجعش الا ومعاك ولي امر. الطالب خرج الشارع اللي جنب المدرسه وشاف ست عجوزه ماشيه لوحدها وقال لها والنبي يا حاجه المدير قال له ما ترجعش الا ومعاك ولي امر، ممكن تيجي معايا المدرسه وتقولي انك امي. الست الواد صعب عليها ووافقت على طول. فراح داخل على المدير وقال له يا سياده المدير انا جبت معايا امي. المدير قال له طب دخلها. الواد راح نادي عليها وراحت داخله. المدير اول ما شافها اتصدم. المدير قال له ربنا ياخدك انا قلت لك تجيب امك انت مش تجيب ام انا. في واحد كان مرتبط بواحده في الجامعه والبنت كانت مصممه انها تسحب عينه دم منها عشان تعملوا بقى سلسله. فالواد وافق وراح معاه المستشفى عشان يسحبوا منها الدم. المهم البنت وهم بيسحبوا منها الدم راح مغمى عليها. فبعد ما فاقت الواد بيقول للدكتور طمني. الدكتور قال له ما تقلقش هي بس عشان اتسحب منها دم كتير الفتره الاخيره. في راجل ومراته اول مره يركبوا طياره. فالمهم بعد ما الطياره طلعت الراجل قال لمراته قومي هاتي لي اشرب. فمراته راحت واخده بعدها وجابت له ميه واديتها له. فبعد شويه الراجل عطش وقال لها قومي هاتي لي اشرب. فمراته راحت تجيب له ميه ما لقيتش. فقال لها فين الميه يا وليه؟ قالت له اصل الزير اللي كنت بجيب لك منه لقيت واحد قاعد عليه. في بنت دخلت محل ملابس حريم وفضلت تقلب في الهدوم ما عجبهاش حاجه فراحت واخده بعضها وطالعه. المهم وهي طالعه من المحل صاحب المحل ندى عليها وقال لها لو سمحت اسم حضرتك ايه؟ قالت له هي مكسوفه اسمي اسراء. قال لها طب ممكن يا اسراء تستني شويه بيتنا قريب وانا رنيت على امي عشان تيجي تشوفي. اسراء اتكسفت على الاخر ورجعت تقلب في الهدوم وبقت تبص لصاحب المحل وتضحك. وشويه وامه جت وراح منادى على اسراء قال لها انت فين تعالي. اسراء بقت مكسوفه قوي عينها في الارض من كتر الخجل. فصاحب المحل قال لها ارفعي راسك ما تتكسفيش. اسراء رفعت راسها لامه وضحكت. فراح محل امه وقال لها بالله عليك ياما مش شبه خالي سليمان الله يرحمه. الراجل خد مراته عشان يكشف عليها. المهم بعد ما وصلوا العياده هي دخلت للدكتور وهو قاعد يستنى بره. فالست قالت للدكتور لو سمحت يا دكتور انا مش مرتاح ممكن تدخل جوزي معايا؟ قال لها يا مدام ما تخافيش انا دكتور متخصص وراجل محترم وحالف الكسر. قالت له لا والله مش قصدي كده بس عندكم موظفه الاستقبال قاعده لوحدها وجوزي لا هو دكتور ولا محترم ولا حالف الكسر. في واحد مجنون هرب من مستشفى المجانين واشتغل حلاق. المهم جاله زبون دخل وقعد فصاحبنا المجنون قال له عاوز ودنك اليمين. الزبون هزر معاه وقال له لا. راح المجنون قاطعها وراح رماها في الشارع. شويه وقال له عاوز ودنك الشمال. قال له اه يا عم عاوزها. راح المجنون قاطعها واداها له. في واحد اتجوز في العيد الاضحى ولما دخل اول يوم قعد جنب العروسه وفضل ساكت. مراته كانت قاعده وحاطه ايديها على خدها وزهقانه. فراح متكلم وقال لها ما ضحيتوش بخرفان العيد ده؟ قالت له لا والله ما ضحيناش بخرفان بس ضحينا بتيس زيك بالظبط نجيب له العلف لحد عنده هو ما يعرفش ازاي ياكل. في واحد اتجوز في العيد الاضحى ولما دخل اول يوم قعد جنب العروسه وفضل ساكت. مراته كانت قاعده وحاطه ايديها على خدها وزهقانه. فراح متكلم وقال لها ما ضحيتوش بخرفان العيد ده؟ قالت له لا والله ما ضحيناش بخرفان بس ضحينا بتيس زيك بالظبط نجيب له العلف لحد عنده هو ما يعرفش ازاي ياكل.